طبعا اخواني، اولا احنا طالبناه بسند متصل الى رسول الله، فقال عن عثمان بن عفان. ما اعرف هل عثمان نبي؟ انا ما ادري بيه، جديد يعني وما ندري، احنا هاي بالمؤخرة طلعت عندنا. انا سألتك حديث صحيح متصل الى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، هذا واحد. اثنين، انت تقول لي اريد سند امامي عن امامي، ما انا اعطيتك القاعدة في كتبك كما في كتبي موجودة، أنه حديث الصادق حديث الباقر كلها أحاديث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. فرد على مسلم الذي أورد هذا الحديث الذي قال عنه حديث 70,000 حديثا عن أبي جعفر كلها عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، لأن الإمام أبي جعفر الباقر عليه السلام يأخذ عن أبيه علي بن الحسين، وعلي بن الحسين يأخذ عن أبيه الحسين، والحسين يأخذ عن أبيه علي، وعلي عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. فهذا أحبتي وضوع علي بن أبي طالب كما في صحيح البخاري أيضا موجود، وهذا مسند أبي داود الطيالسي الذي هو شيخ البخاري أحبتي في الجزء الأول، حديث رقم بسند صحيح 141. هذا حديث صحيح على الشاشة، وقفون الشاشة يقدرون الأخوة، حديث صحيح. هذا يقول بسنده، يقول سمعت النزال بن سبرة يقول صلى علي ويقول رضي الله عنه وسلام الله عليه الظهر في الرحبة، ثم جلس في حوائج الناس حتى حضرت العصر، ثم أتي بكوز من ماء فصب منه كفا فغسل وجهه ويديه ومسح على رأسه ورجليه. يعني هذا وضوء علي بن أبي طالب في كتب فهد القحطاني ومن يعتقد بهم بصحاحه، وهذا الحديث أورده بنفس السند البخاري، إلا أنه غير بالمتن فقط بنفس السند بنفس المتن. قال فغسل وجهه ويديه وذكر رأسه ورجليه، أي أنه مسح رأسه ورجليه. هذا أولا بسند صحيح أحبتي. أما المسألة الأخرى، يقول عثمان بن عفان قال فاغسلوا كذا. أخواني، هذا مجمع الزوائد ومنبع الفوائد للهيثمي أحبتي، المجلد الأول، حديث رقم 1133، وعن عثمان بن عفان نفس اللي استدل به هو. طبعا أتمنى أنه ما عندهم إخواني منا اليوم القيامة حديث متصل السند إلى رسول الله صحيح بوضوء النبي وبصفة صلاة النبي، ما عندهم أحبتي، ماكو هذا الشيء منا اليوم القيامة. هذا التحدي قائم لهم، تحدي علمي طبعا. يقول وعن عثمان بن عفان إنه دعا بماء فتمضمض واستنشق، ثم غسل وجهه 3 وذراعيه 3 ومسح برأسه وظهر قدميه. إخواني، هذا تحت أصبعي وظهر قدميه، ما غسل قدميه عثمان مثل الشيعة، مسح ظهر قدميه أحبتي، إلى أن يقول ثم ضحك فقال لأصحابه ألا تسألوني ما أضحكني؟ فقالوا ما أضحكك يا عثمان؟ قال انتبهوا أخوان، رأيت رسول الله توضأ كما توضأت، ثم ضحك فقال ألا تسألوني ما أضحكني؟ إلى أن يقول ما أضحكك يا رسول الله؟ قال إن العبد إذا دعا بوضوء غسل وجهه وحط عنه كل خطيئة، وغسل يديه ووضع عنه كل خطيئة، ومسح برأسه، وكذلك ظهر قدميه. اسمعوا تحت هذا أصبع شو يقول قلت هو في الصحيح باختصار، وقد رواه أحمد وأبو يعلي ورجاله ثقات. هذا الحديث الآن هذا في الصحيح باختصار، يعني ما أورده طبعا للأسف ما يذكر مصادر، يقول لي صحيح البخاري حديث رقم كذا مثل ما يورد الشيعي، هذا ما تلقاه عند المخالف لأتباع مدرسة أهل البيت في الحوار حقيقة أبدا. عندنا في الصحيح وعندنا في الكذا وعندنا في، لا أنطيني الآن، أنطيك أقول لك رقم حديث، رقم صفحة، جزء كذا، حديث كذا عن عثمان، أنطيك يوم. هاي 2 إخوان الآن، أول مسألتين بيناها. المسألة الأخرى قال الوضوء من الأعلى إلى الأسفل، يعني أنا لما أقول الآن يجيني الدهان أقول له أصبغ لي الحائط هذا إلى السقف، يعني أنا حددت له الاتجاه من تحت إلى الأعلى، لو انطيت هذا المكان اللي أريده. ما يعرف يميز بأنه إلى هذه وإلا عند أهل العلم. ما الآن أسأل أنا الشيخ فهد، ما أريد أجيب، أريد أسأله سؤال، ممكن يعرف لي في مداخلته اليد، خلي يعرف لي اليد. أتمنى أنه يعرف لي اليد بعد وقت عندي. أخواني، هذا كتاب المحلى بالآثار لابن حزم الأندلسي، المجلد الأول، المسألة رقم 200. انتبهوا أحبتي ماذا يقول فيما أشكل علينا بأن الوضوء ماذا الله وأنها معطوفة. قال وأما قولنا في الرجلين فإن القرآن نزل بالمسح
قال الله تعالى وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم، المائدة 6. وسواء قرئ بخفض اللام أو بفتحها، هي على كل حال عطف على الرؤوس، إما على اللفظ وإما على الموضع، لا يجوز غير ذلك، لأنه لا يجوز أن يحال بين المعطوف والمعطوف عليه بقضية مبتدأة. وهكذا جاء عن ابن عباس نزل القرآن بالمسح، يعني في الرجلين في الوضوء، وقد قال بالمسح على الرجلين جماعة من السلف، منهم علي بن أبي طالب وابن عباس والحسن البصري وعكرمة والشعبي وجماعة غيرهم، وهو قول الطبري، وقد رويت في ذلك آثار. هذا بالنسبة إلى أسئلته. الآن يا أستاذ محمد ميوت، بس أسأل السؤال. أنا طالبت صفة وضوء النبي، صفة وضوء النبي متصلة السند إلى رسول الله، وصفة صلاة النبي متصلة السند إلى رسول الله. واضح ولا مو واضح سؤالي؟ وأضيف لن سؤال تعريف اليد، أطلب من عنده تعريف اليد حتى أبين له كيف يكون الغسل من الأعلى أو من الأسفل. تمام، شكرا أبو حسن. خلينا بس قبل ما ننتقل للشيخ فهد، كل السادة المشاهدين بعد التحية لحضراتكم